والنجاح بتاعنا محقق. إذن فقول الله إياك نعبد معناه إعلان بأن معركة ستبتدئ بين من يخصون الله بالعبادة وبين من يحملون غيرهم على أن يعبدوهم في الحياة ويخضعوا له. فربنا قال بقى اوعوا يهمكوا هذه المسائل وإياك نستعين. ساعة ما بيجي وإياك نستعين تقوم ربنا سبحانه وتعالى يقول يعني هيعمل لنا ايه؟ هنستعين؟ طب هم عددهم وعددهم ومش عارف ايه والى اخره. يقول له لا، طب هعلمك. يقول لهم عشان تطمن. قال يعني تطمن على تصرف ربك. يقوم يعلمنا. يقول طب انت استعين ايه يعني تعمل ايه؟ قال بس سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. بس ايه عددهم وايه عددهم؟ انتهت المسألة. مش كده ولا لا؟ ولا شيء أبدا. فربنا علمنا علشان ما نقعدش نتعجب نقول هم اقوى منا عددا واقوى منا عددا، انا هستعين بيه هعمل ايه؟ هو اما قال لك انا ما عندي جنود ما حدش يعرفها الا انت. عندي جنود حدش يعرفها الا انا، وانا اللي اقومها. بس لمن يستنفذه اسباب. والجنود دي في معارك بتاعت اياك نستعين الذي يحدد عددها هو المستعين نفسه، مش انا، مش ربنا هو اللي هيحددها. استقولوا الايه؟ ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين؟ لا نمدكم. وكمان إن تتقوا وإن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000. يبقى اللي زود 3,000 ل5,000 إيه؟ تصبروا وتتقوا. يبقى من الذي يحدد مدد الله؟ الجند نفسه. الجند نفسه هو اللي ايه؟ اللي يحدد مدد الله له. وبعد ذلك ساعة ربنا ما يلاقيك صادق الصبر وصادق التقى يروح مدك بالجنود اللي ايه؟ اللي انت عايزها. اذا فإياك نستعين دي هي رصيد الضعيف حين يجهر بدعوة الحق امام القوي. يبقى إياك نستعين دي لازم تكون في ايه؟ تكون في بالك دائما. وبعدين يجي يقول لك بواقع الحياة بقى، يمكن كلام نظري، يقول له كم من فئة ايه غلبت فئة ايه بإذن. يبقى إذن الحق سبحانه وتعالى يعطينا في إياك نعبد بدء شعلة معركة بين الحق والباطل. وعلشان ما نهنش أمام قوة الباطل يقول ايه؟ ما افتكر ان لك رب، افتكر وادخل المعارك على ان لك ايه؟ على ان لك رب. ما دام تدخل المعارك على ان لك رب وتقول استعين، ومعنى تستعين يعني تؤدي ما اعطتك الاسباب. ولذلك انا قلت لك ما قالش واعدوا لهم مثل قوتهم، قال اللي ما استطعتم، واعدوا لهم ما استطعتم. يبقى اذا قول الحق تعليما لنا اياك نعبد جماعة واياك نستعين جماعة، إيذان بأن الحق حين يأتي ليمحق الباطل سيتعرض لمعارك. هذه المعارك إياك أن تقيس قوتك أنت يا ضعيف في أول الإيمان، ما تقيس قوتك أنت بقوة خصومك اللي هم أهل الباطل، لأن أهل الباطل شدوا في الباطل وقتا طويلا وأقوياء وأنتوا لسه ضعاف. فلازم تعرف أن وراك سند قوي. فقل إياك إيه؟ إياك نعبد وإياك نستعين. ثم يأتي الحق سبحانه وتعالى ليعلمنا أننا نطقنا بمبدأ إخلاص العبادة ونطقنا بمبدأ إخلاص الاستعانة وتخصيصها بمين. ودي في كلمة إياك يعني مش هنستعين بغيرك، لا نستعين إلا بك. برضو كلمة التخصيص دي بتفيدنا أنه ربما يتعرض جند الحق أمام سطوة جند الباطل وقوته العددية والعددية، فيأتي أناس من أهل باطل أيضا ليحتووا هؤلاء في أحضانهم، فيستعين هؤلاء اللي هم جند الحق بالمغلفين بالغيرة عليهم
ويبطنون ضدهم الله. فربنا بده يقول لا إياك نستعين، يعني اوعى تستعين بمن يعرف عنه أنه ما تاخدش مواقفنا احنا كده. مواقفنا احنا الآن ايه؟ ساعة ما بنشوف مثلا باطل أمامنا يمكن نروح لناس بيكرهونا أكتر من ايه ما بيحبونا. دي اسمه مسألة ايه؟ احتواء جند الحق للبصق عليهم لينطفئوا في أي وقت. بده يحتوي جند الحق علشان ايه؟ يديلهم تبعيه. ولذلك هيجي في الآية اللي هناك يقول فيها ايه؟ وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان دعواهم وما كان قولهم إلا أن قالوا اتهموا نفسهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. يعني اللي قالنا دي نتيجة ايه؟ ذنوبنا وإسرافنا، وثبت أقدامنا وانصرنا، فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. مش كده؟ وبعدين يقول يا أيها الذين آمنوا إيه؟ إن تطيعوا الذين كفروا على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم. هو حد ياخدكم مني ويعمل انه عطوف عليكم؟ بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. وما تقولوش ده هم اقوياء، انا هعلمكم علمه سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. يبقى اذا الحق سبحانه وتعالى في اياك نستعين اداني كل ايه؟ كل عناصر الاستعانه استنفاذا لاسباب، خلاص، وتوحيدا لمصدر الاستعانه وهو الله، وعدم الفتنة بمن يريد أن يحتوي دعوة الحق لتعيش في كنفه فيبصق عليها في أي وقت يريد إطفاءها. دي كله جاي منين؟ إياك نعبد وإياك نستعين. وما دام عندنا بقى هذا المبدأ صار عند من يناجي ربه بإياك نعبد وإياك نستعين عهد بقى هو إياك نعبد وإياك نستعين. وما دام الأمر كذلك فاستعدادي يا رب أن أتقبل كل توجيه منك. فما دام عندي هذا الاستعداد فاهدني أو اهدنا. أنا بقى عندي استعداد، خلاص، العبادة لك لوحدك والاستعانة بك لوحدك، خلاص، وأنا معد نفسي على معركة قد تستنفذ أسبابي ولكنها لا تستنفذك أنت أيها المسبب. اهدني بقى ايه؟ الصراط المستقيم. يبقى ده طلب للمنهج، ولا يطلب الانسان المنهج الا اذا اقتنع بانه منهج حق. يطلبه بقى، هو اللي بيطلب. هو بيقول له ايه؟ اهدنا، يعني لا تضن علينا يا رب بكل منهج الهدايه، لاننا اتفقنا على المبدئين. مبدا ايه؟ اياك نعبد، ومبدا اياك نستعين. ما دام اتفقنا على المبدئين دي وحصل منا العهد الغليظ ده وانتهينا، يبقى انت بقى كلف يا رب. هذا التكليف تهدينا به الى الايه؟ الصراط المستقيم. الصراط المستقيم ده زي ما عرفنا برضو ان المستقيم ده اقصر الايه؟ الموصل للايه؟ للغايه. يا لا ترى فيها عوجا ولا ترى فيها ايه؟ يعني ليه؟ لان مره الطريق يبقى ايه؟ مستقيم صحيح كده بس عالي كده معطي. ساعة ما يعلى ويوطى يطول تمام طي للالتواء، زي ما يروح كده ويجي كده. يبقى ان التوى كده او التوى، يعني ان التوى في عمق الارتفاع زي ما يلتوي في عمق العرض او الطول قد بعضها، يبقى ما يبقاش مستقيم. ولذلك انت مثلا لما تيجي تروح للطريق كده وتطلع على الجبل كده وبعدين تنزل كده، احسب قد ايه قاعده القاعده دي. يمكن مثلا 100 متر، لكن على ما تطلع الطريق على الجبل كده يمكن طلعت 500 وبعدين نزلت 500، تبقى هتطول الايه؟ برضه زي ما تكون ايه؟ زي ما قد بعضها.
احنا عايزين طريق مستقيم. ولذلك هيجي في سوره الكهف ايه؟ يقول لك الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. طب عوج معروف، وايه كمان؟ هيم، يعني واخد وصفين اثنين. يبقى اهدنا الصراط المستقيم، فكأنه يطلب منهج الهداية من ربه. وحين يطلب الإنسان العابد منهج الهداية من ربه، يبقى معناه انه ارتضى ربه مكلفا ومشرعا وامنه على ذلك وقال له يا رب. ولذلك تجد العجب في القرآن. الاول القرآن ينزل وبعدين تلتفت تلاقي مع ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لصحابته اتركوني ما تركتكم، يعني ما تدعبسوش ورا، خلي المسائل كده، ما تكونوش كبني ايه اسرائيل شددوا فشدد عليه. ومع ذلك يعرض الله يسألونك عن الخمر والميسر، يسألونك عن الأهلة، يسألونك عن المحيض، يسألونك عن اليتامى، مش كده؟ الله، طب هم بيسألوا ليه؟ ده السؤال ده معناه ايه؟ انهم احبوا المنهج وعشقوه، وارادوا ان يبنوا حياتهم كلها بناء ايمانيا اسلاميا. لان الاصول ما دام المنهج يجي على شيء كانوا عليه في الجاهليه ولم يتعرض له، يبقى الشيء ماشي، مش كده؟ فكونهم يدعبسوا على نفسهم ويقولوا الخمر ايه، يسالونك عن الخمر، يسالونك عن المحيض، يسالونك عن، اذا هذا السؤال معناه ايه؟ مع ان النبي قال لهم اتركوني ما تركتكم. يبقى معنى السؤال ده ان الله عرضه في القرآن ليبين لنا ان الاوائل في الاسلام حينما امنوا بالله واشربت قلوبهم حب الله وحب منهجه، بقوا ينبشوا على اشياء يعرفوا بها حكم الاسلام، ينبشوا على اشياء عشان يعرفوا بها حكم الايه. ده دليل ايه؟ على ايه؟ على عشقهم بقى للمنهج، مع ان المنهج جاي يعني شديد عليهم بالتكليف. لا، يبقى ما يسألش الاسئله دي الا انسان عاشق المنهج وعاش في راحه الاطمئنان اليه فاحب ان يستزيد. ولذلك دي ما بتأتيش الا بعد العقيده ما تختمر. عقيده تختمر بان المكلف ده مكلف صح، ولا يمكنش يامرني ولا ينهاني الا عن شيء في مصلحتي ولا الى اخره. ولذلك ادي السبب في ان فاتحه الكتاب يقول لك نزلت مره في مكه ونزلت مره في المدينه، لان مكه كان صراع العقيده، في المدينه كان صراع التكليف. فكان ولذلك هي فيها اثنين، الحمد لله لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، حته العقيده. وبعدين بقى اياك نعبد واياك نستعين واهدنا هدينا بقى المنهج، دي صراع التشريع. يبقى كان ولا بد انها تنزل مره هنا لانها تعرضت لايه؟ العقيده، ومره هنا لانها تعرضت ايه؟ للتشريع. والاسلام عقيده وتشريع مع بعض. فقال اهدنا الصراط الايه؟ الصراط المستقيم. الصراط المستقيم ده معنى صراط اي طريق موصل لغايه، ومستقيم يعني ما فيش اخسر منه. يبقى لازم تنصب الغايه اولا عشان نشوف الايه؟ طريق، نشوف هنمد الخط منين، من القاهره الاسكندريه، من القاهره الاسماعيليه، يعني ننصب الغايه وبعدين ناخد الخيط ونشوف ايه الاستقامه، وهل هناك شيء يعني يحول دون الاستقامه، مثلا عشان نلف كده حول جبل ولا نلف حول وادي ولا حته رمليه ولا مساله بقى شغل فقال لك مين الغايه التي حددها الله، خلاص، والطريق هو اللي حدده الله. تبقى المساله هندسه عليا الاثنين، هندسه عليا الاثنين. يبقى اذا ما يشرعه الله هو الصراط المستقيم، وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل الله. يبقى اذا اهدنا الصراط المستقيم، يعني يا رب احنا اعطينا العهد اياك نعبد واياك نستعين، ومستعدون للصراع، ومؤمنون بانك وراءنا مسببا، وان اعطيتنا ايه؟ واعطيتنا اسبابا. فيا رب زودنا بالهدى الذي
يكون منصب على التكاليف المطلوبة منه علشان نحقق إياك نعبد ونحقق إياك نستعين. طب اهدنا الصراط المستقيم. قال لك لأن الطالب للشيء هو المنتفع به. صحيح الله يطلب لأنه يحب من عباده، ولكن المنتفع بالتكليف من؟ العبد. يبقى هو اللي يطلب الهداية. يبقى شوف بقى الاختمال العقدي في الأول وفي الآخر وصل إلى إيه؟ إلى أنه هو الذي يحط نفسه في إيه؟ في قيد التكليف. واحد بيحب يخرج نفسه من حرية الحركة والاختيار إلى إيه؟ إلى قيد التكليف. لأن مين اللي مأيده؟ ربنا. فهو آمن ربنا في إنه تقييده لحركته ده هو الموصل للإيه؟ هو الموصل للغاية. الهداية اهدنا في أول معانيها الدلالة بلطف. الدلالة بلطف، لأن الهداية دي منشأ إن في ضال وأنت عايز تهديه، يبقى ما توجهوش بقسوة. ليه؟ لأنك ستخرجه عما ألف، وما دام ستخرجه عما ألف ما تجمعش على نفسه صعوبتين: صعوبة خروجه عما ألف، ولا بطريقة سيئة تسيء إليه. ده عايز تتحبب إليه. ده الدنيا اللبقة حتى في عالم الأمراض بيجي للدواء المر ويحطه ببرشام، لأنه مش عايز يجمع على المريض بين إنه يقول له كذا فبإيه؟ يقول له برشام. يبقى إذن اهدنا، الهداية دلالة بلطف مش دلالة بقسوة. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. اهدنا الصراط المستقيم. ومن ألطف من الله ليهدي باللطف. فيهدينا بالإيه؟ باللطف. اهدنا الصراط المستقيم كلام مطلوبه نظري تكليفي. يقوم يأتي الحق سبحانه وتعالى ليبين لنا أن الطريق المستقيم، الصراط المستقيم اللي انتوا عايزين الهداية فيه ده، هو صراط المنعم عليهم. وصراط المنعم عليهم دين إذن بينقلها لك من كلام نظري إلى واقع. فقال اللي أنا أحببتهم هديتهم لده. فأنا بطلب زي مادة المين لمن أنعم عليه. ولذلك هناك تقول إيه؟ من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يبقى إذن الكلام المنهج لأن فيه صورة واقعية تشجع لأن أنا أطلب أن أنا أبقى زيهم. طب صراط الذين أنعمت مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء. طب هم اللي بيطلبوا الهداية عرفوا الحكاية دي منين؟ طب أنا بطلب أقول لك اهدني الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. إيه اللي عرفوا الحكاية اللي أنعمت عليهم دي؟ برضه هو اللي أخبرهم. يبقى وثقوا فيه آمرا ووثقوا فيه صاحب عيسية. الاثنين. لا الاثنين. الذين أنعمت إيه؟ عليهم من النبيين والإيه؟ والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك إيه؟ رفيقا. الله. وبعدين علشان تبقى المسألة واضحة الإيجاب وواضحة السلب، ما هو ما دام يقول صراط الذين أنعمت عليهم خلاص كفي. إنما هنا يأتي التنديد بالمقابلات. ليه؟ لأنه لما يجي يقول لك كل من الطبق ده الحلو ده العسل وبلاش ده أحسن مر، لما ما يكونش سيرة المر دي ما أوهجكش إلى الحلو. لما يجي العسل لوحده بدون مقابله ما يهيجكش. يوم يجي يقول صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. طب ما هو ما دام صراط الذين أنعمت عليهم هيبقوا انما بيجيب المقابل.
بيجيب المقابل عشان ايه؟ علشان يهيجك الى الخير، لان الاهاجه الى الخير. ولذلك هناك يقول ايه الشاعر برضه، الشعراء دول بيقولوا لنا المعاني كده علشان وبعدين كل ايه ياخد المعنى على ما يقول ايه: فالوجه مثل الصبح مبيض، والشعر مثل الليل مسود. فهمنا المقابله؟ فالوجه مثل الايه؟ مبيض، والشعر مثل الليل مسود، ضدان لما استجمعا حسنا، والضد يظهر حسنه الضد. يبقى اذا كان يكفي ان يقول صراط الذين ايه انعمت عليهم، انما بده يهجني بالمقابل، يقول غير المغضوب عليهم، علشان اعرف ان انا ما كنتش هنا ابقى فين. يقوم اكره ان انا ما اكونش من الايه؟ من المنعم ايه عليه. ولذلك من عظمه الجزاء ايضا ان يكون كذلك. ولذلك يقول لك ايه: فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز. طب ممكن يقول يدخل الجنه، يقول لك لا بس لازم يشوف النار. لما يشوف النار، ولذلك ادي الصراط على متن جهنم. ليه؟ علشان مش يكفي ان ادخل الجنه، ده يكفي ان ارى النار اللي الايمان نجاني منها. مجرد ان لا ادخل النار ده يبقى مكسب. فكيف اذا نجوت من النار ودخلت الجنه؟ يعني لو كنت على الاعراف كده تبقى كويسه. لكن شوف بقى الدقه: فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز. يبقى ده السر في اننا لازم ايه؟ لترونها عين الايه؟ شوفوها كده عين اليقين، علشان تبقوا تعرفوا الايمان. اي شيء ادى لكم الايمان بالله حتى انه نجاكم منه. لو انكم دخلتم الجنه بدون ان تدركوا هذه لما وجد الايه؟ لما وجد الفارق. يبقى اذن صراط الذين ايه؟ انعمت عليهم غير المغضوب عليهم. وشوف كلمه انعمت، الانعام جاي الف اللي تقيدوا بالتكليف. الانعام جاي في مين؟ في من تقيدوا بالتكليف. وكل من احكم في نفسه قيد التكليف كان اشد انعاما. يبقى التكليف ده جاي ليه؟ جاي للانعام. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اذا فيه ايجابيه انعم عليهم، انما التانيين مقابلهم اثنين: لا اكون من ايه؟ من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ايه الفرق بين المغضوب عليهم ومن الضالين؟ المغضوب عليه من عرف الحق وكابر فيه ولم يأتي، انما الضال غلبان ما لقاش حد يهديه وعمال متخبط ولا لكن طب وما ذنبه؟ قال لك كان واجب انه يبحث في هذه المسألة، وأن لا يجعل مسألة دينه أتفه المسائل ما يتعرضش لبحثها. ده لو قالوا له هنغير بطاقة التموين على البقال الفلاني هيقعد يبحث ويشوفها ايه ولا. فلما يجي يقول له الدين ما يهتمش بالدين، يبقى كان الضال ده جاي ليه؟ ولذلك جاء في المرتبة الثانية. هو صحيح ضال ومش عارف مش مهتدي، ما حدش عرفه الحقيقة، انما عاش على غش الغير ولم ينبه ذهنه لان يبحث في الوجود كله ليعرف المنهج. انما دوك عارف المنهج وبعد عنه. ليه؟ لانه ملوش طاقة على تبعاته. ملوش طاقة على تبعات المنهج. ولذلك العرب لما جاء الإسلام وبعدين قالوا له قولوا لا إله إلا الله، بالك عدم قولهم ليه؟ دليل على إنهم فاهمينها. فاهمين مطلوبها. لو كانوا يعلمون أنها كلمة تقال وتصنع هدنة بينهم وبين محمد لقالوها. إنما عارفين مطلوب لا إله إلا الله يعني عارفين مطلوب لا إله إلا الله، ولذلك ما قالوهاش لأنها هتعمل إيه فيهم؟ هتدي لهم منطقة تكليفية وتخليهم زي الإيه؟ زي الناس. إذن ففيه غير المغضوب عليهم هم الذين عرفوا المنهج، ولكن كبرياءهم وحبهم للسيطرة والطغيان ما خلاهمش يروحوا له. هذا المغضوب عليهم. والضالين هم الذين تعسروا ما يعرفوش طريق الإيه؟ ولا بحثوش. فإذا
لما تيجي كلمة ضالين كده تقوم تاخد معاني متعددة. يعني مثلا فعلتها إذا وأنا من الضالين، ما مش عارف الحقيقة فين، يعني مش كنت عارف الحقيقة وعدلت عنها، أنا بس مش عارف الحقيقة. طب ووجدك ضالا فهدى. مضطرب شايف سلوك جاهلي ومش عارف، لسه ما جالوش منهج من السماء، مش كده يبقى فيها طبيعتي يوم هذا أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، يعني تنسى. إذا فكلمة الضلالة تأتي بمعاني إيه؟ معاني متعددة. أو المغضوب عليهم هم الذين لم يكتفوا بضلال نفوسهم وإنما حاولوا أن يضللوا غيرهم. فالذين يضلون أدي قسم، ويضلون أدي قسم إيه؟ أدي قسم آخر. يبقى إذن المغضوب عليهم هم الذين ضلوا وإيه؟ وأضلوا، والضالين هم الذين ضلوا وإنما ما ضلوش غيرهم، كانوا إيه؟ تبيع. ولذلك استبرأ الذين إيه؟ اتبعوا من الذين إيه؟ اتبعوا. قالوا يا ريت لنا كرة عشان نتبرأ منكم إيه زي ما تبرأتم منا. يبقى إذن قول الحق سبحانه وتعالى الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كررها الله على لسان المؤمن، يجيبها المؤمن بأمر الله 17 مرة في اليوم، وإن أحب أن يزيدها. ليه؟ لأنها مشتملة على العقائد وعلى الأحكام وعلى القصص، ومطلوبات القرآن لا تتعدى هذا، عقائد وأحكام وقصص. أما العقائد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، خلاص. هات الأحكام بقى، إياك نعبد وإياك. وأما القصص فقال لك قصص الكون بالنسبة لعقيدة التدين والإيمان بالله 3 أقسام: صراط مستقيم دول المنعم عليهم، وبعد ذلك فيه مغضوب عليهم وفيهم ضالون، ولكل هذا قوم يمثلونه واقعا كما مثله الله قولا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في كل ما نأتي وفي كل ما ندع، وأن يديم لقاءاتنا حتى نفهم عن الله بخواطرنا الإيمانية حول قول الله. السلام عليكم ورحمة الله.